Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, كيف ما كتشوفوا في هاد la vidéo, غادي نديرو une série d'exercices à propos du cours théorème de Thalès. Donc, غندير واحد السلسلة ديال التمارين كتخص الدرس ديال مبرهنات طاليس اللي كنا شفنا، لا المباشرة لا العكسية. دونك قبل ما تشوفوا هاد لا فيديو هادي كنتمنىكم تهبطوا ديروا لايك، هي اول حاجه لا فيديو، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك. اي ميرسي بوكو. وقبل ما تشوفوا لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس 1 كنصحكم انكم تخدموا ليكزارسيس، ديروا واحد المحاوله وعاد ديروا بوز لا فيديو، تخدموا ليكزارسيس، عاد تشوفوا لا كوريكسيون بار لا سويت باش تكون واحد الاستفاده. دونك نبداو على بركه الله. قالوا لنا في هذا ليكزارسيس لاحظ الشكل الاتي. دونك اوبسيرفي لا فيغور سويفونت. كيف ما كتلاحظوا هنا عطاونا واحد لو تريونغل، واحد المثلث اللي هو ا بي سي. مزيان، نحاول نقرا المعطيات. شنو كنلاحظ هنا؟ بان عطاونا واحد القيم ديال واحد الاطوال، واحد القيم فيهم واحد المجهول اللي هو اكس. بحال مثلا ا او قالوا لنا كتساوي 2 سنتيم، يعني من هنا لهنا 2 سنتيم. وبالنسبه ل او بي 4 سنتيم، يعني هاد 4 راه ماشي ديال ا بي، غير ديال من او لبي ومن ا ل او. يعني الا بغيت نعرف ا بي راه غنجمع 4 مع 2، دونك ا بي اونتر بارونتيز هي 2 بلس 4. عطاونا لا لونغور ديال او اف، مي عطاوها لنا بدلاله اكس، دونك اكس موان 1 هي او اف، و بي سي هي اكس زائد 3. هاد اكس يقدر يكون 4 ولا 5 ولا 6. ليسونسيال هاد اكس الا كان هنا 5 حتى هنا غيكون 5. باغ اكزومبل الا كانت هنا 5 تكون 5 ناقص 1، يعني غيكون هنا طول 4. والا كان هنا 5 حتى هنا تكون 5، دونك 5 زائد 3 غتكون 8. دونك حنايا غنطبقوا لو تيوريم ديال طاليس باش نحسبوا لا فالور دو اكس. قال لي حدد اكس، دونك ديتيرميني اكس sachant que علما ان EF est parallèle de BC، EF كيوازي BC. عطاونا في المعطيات بان عندنا جوج ديال المستقيمات متوازيه. دونك ربط السياق ديال التمرين مع الدرس. في الدرس شفنا دو تيوريم، شفنا تيوريم ديال طاليس ديريكت، وشفنا لا ريسيبروك العكسيه. دونك امتى كنستعملوا ديريكت؟ ديريكت قلنا كنستعملوا ملي كيكون عندنا واحد جوج ديال لي دروات كيكونوا 50. حتى انا عندي جوج ديال لي دروات، عندي ا بي عندي لا دروات ا سي، عندي الحق هذا نمدو وعندي هذا الحق نمدو، حيت لي دروات كيكونوا إيليميتي. دونك ها هما سو كوب اون ا، راه كيتقاطعوا في النقطه ا. مزيان. قالوا لنا الا خدينا مثلا دو بوان بي و او على حسب الشكل اللي عندنا هنايا، دونك غناخذوا لو بوان بي وناخذوا لو بوان او من هذا المستقيم هذا الاولاني اللي هو ا بي، وغناخذوا عاوتاني بوان اف اي لو بوان سي من دوزيام دروات. سي بون. الا كان عندنا هذا المستقيم هذا بي سي كيوازي او اف، كنقدروا نستنتجوا واحد الاستنتاجات شنو هما. دونك ضروري قبل ما نطبق مبرهنه طاليس المباشره تيوريم دو طاليس ديريكت، كيخص يكون عندنا هاد دي بوين وهاد دي بوين في نفس الترتيب. يعني فاش كنقول ا او بي من هذا المستقيم، وعاوتاني من المستقيم الثاني عندنا ا اف سي، اولا كنقولوا اف اي سي ابارتيان ا لا بروميير دروات، و او و بي كينتميو عاوتاني لا دوزيام دروات، يعني في نفس الترتيب. مزيان. وإلا كان عندنا عاوتاني الشرط الثاني ان هاد لا دروات باراليل مع هاد لا دروات، كنقدروا نستنتجوا واحد المتساويات، يعني واحد الخارج كيساوي خارج كيساوي خارج. دونك بالنسبه للخارج الاول تقدر تقول لي بان او اف تساوي، ولا او اف على ا بي. ناخذ مثلا الضلع الصغير ا او، الا قسمنا على الضلع الكبير ا بي خصو يكون كيساوي لينا ا اف، يعني انا خديت صغيره ا او على ا بي، انا ناخذ ا اف على ا سي كتساوي ا اف على ا سي. نفس المساله انا دابا انا درت الصغير على الكبير، دونك او اف على بي سي كتساوي او اف على بي سي. انا ضروري كيكون عاطيني في التمرين شي نسب معينه. دونك عطاونا الضلع ا او، وعطاونا الضلع ا بي، وعطاونا الضلع ا اف باردون ا اف و ا سي دو مجهولين. عطاونا الضلع او اف فوالا هي اكس موان 1، وعطاونا الضلع بي سي اللي هو اكس بلس 3، يعني عطاونا هذا وهذا وهذا وهذا. هادو عطاونا دي فالور اكزاكت، هنا عطاونا بدلاله اكس. دونك نقدر ندير هاد لو رابور مع هاد لو رابور متساويين، ونقدر نجبد اكس وغادي ندير جداء طرفين يساوي جداء وسطين كيف ما كنا شفنا في لو كور. دابا كيفاش غنجاوب على ليكزارسيس؟ الافكار عندي والقاعده انا عارفها وفاهم لو كور، ولكن كتبقى مساله مهمه كومون
ريبوندر على ليكزامان، كيفاش خصني نجاوب، كيفاش خصني نستغل المعطيات. دونك اولا غنذكر بان عندنا مثلث، الناس اللي كيقراو اون اغاب غنقولوا في المثلث. دونك المثلث اللي عندنا هو ا بي سي. في المثلث ا بي سي لدينا شنو عندنا في المثلث ا بي سي؟ عندنا او كتنتمي للمستقيم ا بي، عندنا او تنتمي للمستقيم ا بي، وعندنا عاوتاني اف كتنتمي للمستقيم ا سي. اف appartient à AC. مزيان. و يعني عندنا جوج نقاط هادو كينتميو لهذا المستقيم، وهاد جوج نقاط كينتميو لهذا المستقيم اللي اصلا هما متقاطعين كيف ما قلنا في الدرس. وعندنا هذا المستقيم هذا وهذا المستقيم هذا متوازيين، راه قالوها لنا في التمرين. يعني غنقولوا A و EF يوازي شنو؟ BC. دونك هنا عندي الحق نقول دابا حسب مبرهنات ستاليس المباشره ونعطي النسب اللي شفنا. En français, غادي نقولوا dans le triangle في المثلث dans le triangle ABC on a لدينا voilà E appartient à AB. عندنا نقطة كتنتمي لواحد المستقيم AB، وعندنا عاوتاني نقطة أخرى اللي هي F كتنتمي للمستقيم AC دونك appartient هذا A، وعندنا الشرط ديال التوازي BC كيوازي لينا EF. نقدروا دابا نستنتجوا دابخي لو تيوريم دو تاليس. دونك نقولوا اذا حسب مبرهنات تاليس المباشره لدينا، دونك هنا غنقولوا الوغ حسب دابخي لو تيوريم دو تاليس ديريكت on a، وغادي نعطي داك المتساويات اللي عندنا. دونك غناخذ الصغير على الكبير، دونك ا او على ا بي، دونك ا او على ا بي كتساوي لينا الصغير على الكبير او اف على بي سي كتساوي لينا الصغير عاوتاني على الكبير ا اف على ا سي، ا اف على ا سي. مزيان. شكون اللي عندي معروفين انا؟ عندي ا او شحال كتساوي ا او هي جوج، وعندنا ا بي ما عطاوهالناش مباشره، عطاونا ا او جوج و او بي 4. شنو هي ا بي؟ هي ا او بلس او بي يعني 2 بلس 4، فهذه معروفه. عطاونا او اف هي اكس موان 1، عطاونا بي سي هي اكس بلس 3، وهاد الجوج هادو عطاونا مجهولين دونك ما غاديش نخدمهم ديجا صافي. قلنا يكفي باش تحسب واحد الضلع خص يكون عندك ثلاثه معروفين، يكفي انك تعرف القيمه ديال اكس ولا ديال ايكغيك يكونوا عندك 4 ديال الاضلاع. اما باش يكونوا عندك بسته ماشي بالضروره، دونك يكفي يكونوا عندك غير 4 باش كتقلب على واحد. دونك غنخدموا بهاد الاطوال اللي عندنا هنايا. دونك مزيان. غنعوض ا او بالقيمه ديالها، دونك ا او كتساوي جوج، ا بي شنو هي؟ قلنا ا بي هي جوج زائد 4 هي 6. غنبين هنا بان ا بي حيت ما عطاوناش في التمرين شنو كتساوي لينا، هي ا او بلس او بي. ا او زائد او بي هي ا بي، دونك 2 بلس 4 est égal à 6. دونك غادي نعوضو هي جوج على 6 كتساوي لينا او اف. شنو هي او اف؟ هي اكس موان 1 ما يخلعكش داك اكس يكتبو. من بعد راه نوريك كيفاش تعرف القيمه ديال اكس. و بي سي قالوا لنا هي اكس زائد 3 بحيث ان داك اكس سي ان نومبر انكونيو يعني مجهول. هنا باش ما يبقاش عندي الكسر البسط والمقام بسط ومقام كنديروا الجداء ديال الطرفين يساوي جداء الوسطين. دونك هنايا هادشي كيقول لنا بان 2 الا ضربناها في المقام ديال الاخر اكس زائد 3 راه كتساوي لينا 6 الا ضربناها في البسط الاخر، دونك 6 اكس موان 1. هنا خصني ندير ديفلوبمون، انا خصني ندير ديفلوبمون بحال عندي ك عامل لي ا زائد بي، ك عامل لي ا ناقص بي. دونك غنضربو جوج في اكس هي جوج اكس بلس جوج في 3 هي 6 كتساوي 6 في اكس هي 6 اكس موان 6 في 1 هي 6. اللي فيهم اكس غيجيو هنا واللي ما فيهاش اكس غتمشي لهيه. فوالا بحال نديرو هنا تبادلات. كنلاحظ بان هنا ديجا كانت عندنا جوج اكس
غتجي عندها ناقص 6 اكس غتولي زائد 6 اكس. هادشي ديال لي زيكواسيون المعادلات. ولا شكون بقات لينا ناقص 6 الا حولنا زائد 6 غتولي ناقص 6. فوالا جوج اكس هنا نورمالمون باردون هنا الا حولنا 6 اكس كانت بوزيتيف غتولي هنايا نيجاتيف. دونك غتولي لنا جوج اكس ناقص 6 اكس. جوج ناقص 6 جوج ناقص 6 هي ناقص 4. علاش؟ حيت 6 ناقص جوج الكبير ناقص صغير بوزيتيف. إلا درنا جوج ناقص 6 غناخدو البوزيتيف ونزيدو عليه ناقص. دونك جوج ناقص 6 هي ناقص 4. شنو عندنا هنا المتغير هو اكس. وهنا ناقص 6 ناقص 6 هي ناقص 6 زائد ناقص 6 مجموع عددين سالبين هو عدد سالب. وكنجمع 6 مع 6 هي 12. دونك هي ناقص 12. هادشي كيبين لنا بان نقدروا نحولوا ناقص 4 للطرف الاخر. هنا عندنا الضرب اللي غيولي قسمه. دونك اكس غتساوي لنا ناقص 12 اللي كانت ما غنضربوهاش في ناقص 4 مي غنقسموا على ناقص 4. تقدر تختزل الناقص مع الناقص غتبقى لك هي 12 على 4. 12 الا قسمناها على 4 فهي 3. مزيان. واحد اخر غيقول لي وبالنسبه لهاد النسب هادو علاش درتي الصغيره على الكبيره درتي الصغيره على الكبيره ودرتي هنا الصغيره على الكبيره؟ واش ممكن درت الكبيره على الصغيره الكبير حتى هي نقدروا نديروها. الا اختاريت الكبير غنقول ا بي على ا او يعني 4 على 6 على 2 كتساوي لنا ا سي على ا اف كتساوي لنا بي سي على او اف. ليسونسيال ملي تبغي تختار واش الكبير على الصغير خصك تطبقها يعني من الجوانب ثلاثه. دونك الا خديت كبير على الصغير حتى هنا الكبير على الصغير حتى هنا الكبير على الصغير. هنا اختارينا حنا الصغير على الكبير دونك حتى انا ندير الصغير على الكبير حتى انا غندير الصغير على الكبير. مشيتي قلبتي الترتيب غادي تقلب لك كلشي وبالتالي غادي تغلط في التمرين ديالك. دونك دابا ندوزو ليكزارسيس 2. رجعنا من جديد باش نشوفو ليكزارسيس 2. في ليكزارسيس 2 عطاونا ا بي سي مثلث. ا بي سي ايت ان تريونغل تيل كو عطاونا طول ديال ا بي يعني من هنا حتى لهنا. عطاونا الطول ديال ا بي هو 7 سنتيمتر. عطاونا عاوتاني ا سي الضلع ا سي كامل الطول ديالو 3.5 لتكون او و اف نقطتان من ا بي و ا سي. يعني او ابارتيان يعني او تكون كتنتمي ل ا بي و اف ابارتيان ا سي. فوالا او يعني كنمشيو على التوالي ريسبكتيفمون او كتنتمي ل ا بي ها هي و اف تنتمي الى ا سي ها هي. ولكن ما غاديش نحط او في اي بلاصه. كاين واحد الشرط وان من ا ل اف خصها تكون 1.5. دونك اف كتنتمي ل ا سي دونك هاد البلاصه هادي خصها تكون الطول ديالها 1.5 سنتيم. و ا او يعني او كتنتمي ل ا بي مزيان ولكن تكون بعيده على ا او تكون بعيده على ا ب 3 سنتيم يعني هادي عندنا 3 سنتيمتر. كنلاحظ بان في التمرين هنا عطاونا الاطوال ديال الضلع الصغير والضلع الكبير. عطاونا الضلع الصغير وعطاونا الضلع الكبير. الاطوال عندنا يعني في السؤال ما غايقولش لي حسب شي لونغور شي طول. ولكن هنا ما عطاوناش واحد المعلومه اللي كانت في التمرين الاول ديال التوازي. حنا اللي قالوا لنا غادي نبينوا قال لي مونطري كو بين ان او اف يوازي بي سي. مونطري كو او اف اي باراليل افيك بي سي. دونك هنا في التمرين الثاني المطلوب منا نبرهنوا على واش يعني نبرهنوا ان او اف و بي سي متوازيين. ما عطاوناش لنا في لي دوني. فاش يكون عاطيك ان مستقيمين متوازيين يقول لك قلب على القيمه ديال اكس ولا واحد ضلع مبرهنه الطاليس مباشره ديريكت. فاش يكون عاطيك الاطوال كاملين ويقول لك انت برهن على التوازي دونك هنا كندير مبرهنه الطاليس الغير المباشره يعني العكسيه ريسيبروك. مزيان. دونك انا المثلث ديالي هو هذا. شنو كتقول مبرهنه الطاليس العكسيه؟ غندير واحد التذكير عاد نخدموا التمرين. فاش كيكون عندي واحد المثلث اولا فاش كيكون عندي دو دغوات 50 انا راه عندي اون دغوات ا بي و اون دغوات ا سي هما 50 اون ا يعني متقاطعين في النقطه ا. عندنا هنايا او كتنتمي لهذا المستقيم و اف كتنتمي لهذا المستقيم. كنلاحظ بان عندي ا و اف و سي مستقيميه وفي نفس الترتيب مع ا و او و بي. يعني لي بوين ا او بي sont alignés et dans le même ordre avec les points عاوتاني A, F et C. كنجي هنا اش كندير؟ ملي كنقول هاد النقط راه مستقيمين مع هادو وفي نفس الترتيب اش كنجي نحسب النسبة هادي وهاد النسبة هادي. يعني كندير هاد A E على A B خصني نبينها كتكون كتساوي لنا A F على A C.
إلا لقيتيهم متساويين كتقول حسب مبرهن الطالس المباشر غير المباشرة يعني العكسية او اف يوازي بي سي. إلا حسبتي هذه النسبة هذه يعني ا او على ا بي وحسبتي ا اف على ا سي ولقيتي هذه قيمة وهذه قيمة كنقولوا les deux droites EF et BC ne sont pas parallèles يعني غير متوازيين. أول حاجة كندير ملي كنبغي نبين التوازي كنمشي نحسب هاد النسبة هادي والنسبة اللي عندي هنايا. دونك غنجي نقول لدينا أون مزيان غنمشي نحسب هاد النسبة هادي. خذ اللي بغيتي، خذ الكبير على الصغير ولا خذ الصغير على الكبير، غير اللي درتي هنا نديرو هنايا. دونك غناخدو حنا مثلا أ أو على أ بي الصغير على الكبير. دونك أ أو على أ بي غنشوفوها شحال كتساوي. غنشوفها ثاني النسبة عاوتاني الأخرى ناخدوها ثاني الصغيرة كيف ما درنا أ إف على أ سي. غنحسبو هاد النسب هادو ونقارنوهم نشوفو واش متساويين ولا لا. دونك شنو عندي هنايا أ أو شحال كتساوي؟ هي 3 كتعوض وصافي، و أ بي هي 7. دونك صافي دايره خرجت 3 على 7 ما كاينلاش تمشي لآلة حاسبة وتحسبها. نشوفو أ إف على أ سي. أ إف هي 1.5 و أ سي هي 3.5. ديما فاش كيكون عندي اون فراكسيون عندي واحد العدد كسري كنحاول نحيد الفاصله. شحال عندي من رقم ورا الفاصله؟ هنا واحد، دونك كنضربو هنا في 10 وهنا في 10 غتولي لنا 15 على 35. مزيان. انا قاري في الرياضيات بان 15 على 35 نقدر نديرها لا فورم ايريدكتيف ديالها الكتابه المختزله ديالها. دونك جو بو ريدوير. كنلاحظ بان 15 هي 5 في 3 و 35 هي 5 فاش في 7. دونك غنختزلو بخمسة غتبقى لنا هي 3 على 7. دونك انا شنو كنلاحظ بان لو رابور هاد النسبه الاولى ا على ا بي كتساوي لنا 3 على 7 وحتى ا اف كتساوي لنا 3 على 7. يعني هاد النسبه هادي وهاد النسبه اللي حسبت انا لقيتهم متساويين. هذا هو الشرط الاساسي. مزيان صافي. دابا راه حليت التمرين بواحد النسبه ديال 60%. دونك دابا كيبقى لي غير كيفاش نكمل. دونك نقولوا اذا شنو عندنا؟ الوغ الا كانت هاد النسبه كتساوي 3 على 7 وهاد النسبه كتساوي على 3 على 7 دونك هاد النسبه وهاد النسبه راهم ايغو متساويين. الوغ ا او سور ا بي ايت ايغالا ا اف على ا سي. هذا هو الشرط الاول ديال مبرهنات طاليس العكسيه ديال تيوريم دو طاليس انديريكت. دونك هذه الاولى. ثانيا غنشوف هاد لي بوين هادو وهاد لي بوين هادو خص يكونوا هاد لي بوين وهاد لي بوين اليني استقاميه ويكونوا دون لو ميم اوردر. يعني انا فاش كنقول ا او بي حتى انا غنقول ا و اف عاد سي ما نقولش ا سي اف، يعني خصهم يكونوا مرتبين. دونك غادي نقول وبما ان النقط شكون هما ا و او و اف ا او و ب مستقيمية وفي نفس الترتيب مع النقط. شكون هما النقط اللي كاينين في الجهة الثانية؟ A و F و C. A و F و C. اون فرونسي شنو كنقول في هذه الجملة هذه؟ كنقول كوم هي بما أن ولا بويس كوم لي بوان النقط لي بوان كوم لي بوان A, E et B A, E et B sont alignés يعني في استقامية ولا مستقيمين وفي نفس الترتيب et dans le même يعني غير traduction غير ترجمة et dans le même ordre وفي نفس الترتيب مع من avec les points النقط اللي في الضفة الأخرى شكون هما؟ راه ديجا قلناهم هنايا في البرامج العربية A F A C. دونك هنا برهنت بأن هاد النقط هادو وهاد النقط هادو في استقامية واحدة وفي نفس الترتيب وأن هاد النسبة هادي 3 على 7 يعني A E على A B كتساوي لنا A F على A C. دونك هنا نقولوا حسب ضروري ندخل مبرهنات طاليس. إذا حسب مبرهنة
طاليس العكسية يمكن القول أن المستقيمان EF و BC متوازيان. En français comme conclusion غادي نقولوا donc d'après يعني كاين شي حوايج كنبقاو نكتبوهم ديما d'après le théorème de Thalès وتحددش من théorème réciproque هنايا on peut dire que EF la droite EF et la droite BC sont parallèles متوازيان. وكنكون ربحت لا نوت ديالي. اقل مجهود ممكن خصني غير نكون كنعرف شنو هو الهدف من مباراه الطريق المباشره سي ميزوري لي لونغور حساب الاطوال ولا قياس الاطوال. وبالنسبه للمباراه الطاليس العكسيه او لا الريسيبروك ديال طاليس كنستعملوها بوغ مونطري كو دو دروات سون باراليل. كنستعملوها باش نبينوا ان جوج ديال المستقيمات متوازيين. دونك كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. كنتمنىكم تكونوا زدتوا استفدتوا مزيان في هاد لا فيديو هادي. كنصح الناس اللي جاو اول مره كيتفرجوا في هاد لا فيديو هادي هبط لتحت لا ديسكريبسيون وبرك على الدرس ديال مباراه الطاليس المباشره الجزء الاول والدرس ديال مباراه الطاليس العكسيه الجزء الثاني وعاد شوف هاد الفيديو هذا وخدم التمارين وعاد شوف لا كوريكسيون باش تكون الاستفاده 100%. كنتمنىكم تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. اللي مازال ما اشتركش يشترك في القناه ولايك الفيديو وكنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.